بلا زحمة، شوكت تدخل للدكتور؟ ما تقول لي؟ قلبي، بس دقائق، الدكتور قاعد يأهل نفسه. يعني الدكتور دا يأهل نفسه حتى يدخلني؟ لهالدرجة مرضي خطير؟ يعني يمكن الدكتور هو بحالة نفسية. يا هلا ومرحبا، استريح. شنو اسمك قلبي؟ وعد. حبيبي، انت جاي عيادة محترمة، اكيد وعد ما نقول لحد. شنو اسمك قلبي؟ لا دكتور، انا اسمي وعد. يلا قلبي، سولف لي، من شنو تشتكي؟ عيني دكتور، اكيد مو من بلاعيمي، يعني انت دكتور نفساني وانا حالتي النفسية تعبانة. اي هم صدق. لا، سولف لي، من شنو تشتكي؟ والله دكتور، مخنوق وكاره الدنيا. لا لا لا، هذا الكلام غير مقبول بابا، مشاكلك لازم دائما تواجهها بسعادة. okay دكتور، راح اضحك. مخنوق وكاره الدنيا، هيجي؟ طبعا، برافو عليك. بس شوف، انت ما راح تتحسن ولا حالتك راح تتطور اذا ما تبدي من الداخل تحب نفسك وليدي. اي والله دكتور صحيح، انا من شهر تقريبا بديت احب نفسي. بس شوف، ترى هذا الموضوع غلط، لان اكبر عدو للانسان انه يحب نفسه. دكتور، انت قلت لي، شنو تختلف علي؟ مو انت قلت لي حب الحياة وحب نفسك وما ادري شنو؟ والله شوية نفسيتي تعبانة ومشاكل عائليه، يعني عوف الموضوع. خير دكتور، احكي لي، والله قلقتني، شبيك ما تقول لي؟ يابا دعوف الموضوع، لا تبكيني، دعوف. يا محمد دكتور، صلي على النبي، صدق كذب؟ قول يا الله. والله نفسيتي يابا صلي تعبانه. على النبي. نفسيتي تعبانة والله. صلي على النبي. خلاص. يابا صدق كذب؟ خلاص خلاص، هديت. صلي على النبي يابا. هديت هديت. الموضوع فات وراح. خلاص، هديت هديت. دكتور، صدق كذب؟ صلي على النبي. اخويا مسيحي مسيحي، شلبت، هدأت، اطلع برا. انت كل هذا بسببك بسببك. اطلع برا، اطلع.